مدام مريم، ان شاء الله تكون من الرابحين وان شاء الله تكون دخلت لل page فيسبوك راديو IFM وشافت ال recette. مريم، صباح النور. صباح النور. صباح الورد يا لاله، مرحبا بيك. مرحبا بيك، عايشك. ان شاء الله نهارك زين. نهارك اسعد. ايا لله، دخلت لل page فيسبوك راديو IFM. ايه. اليوم رندا شنو اقترحت علينا ال pâte اللي عملت بها ال recette؟ والله اليوم شوربة فريك. شوربة فريك، اي يا سيدي. زايد، مبروك مبروك عليك. مبروك. مبروك مبروك، عندك قضية عام كامل رندا، les pâtes نتاعها الكل بنين، سواء كان اللي بالسبناخ ولا اللي بلاش. الشوربة الانواع الكل بنينه بنينه على الاخر، donc مبروك عليك قضية عام كامل. عايشك.